سلام تاني هبنا زخبركم تملكتين الساعة زحرنا مستفلا تبصات سبورت لكم قريبنا لنا مستبصات سبورت الناس فقادية سنة يسألني تكونوا لكم تمني لخو فلما حورتك جمر ولدر كوس أجريت وعب مسبو قدام ديفيجن كانت تجراي كل تشين 18 ربع يسمون قدماتو لما قدام جميرهم إشرار باتن كانت أبى سلسلة مدب تمديبن زكايد أزلوا صوّع مسبوق قدام ديفيجن كانت تجراي كل تشين 18 ربع يسمون قدماتو لومي قدام تشعات تطري بخلة صوتا جمير زلهم بمسرة زدما لما قدام كابستخايدو قدمات أبى مدبله زلام بس مس حوصا ولا جرعلتا ترخبن حوصا ولا جرعلتا خلتن بعده تعويتها لهم أبى كاد مدب دما كتما ماجو مس كفلا ختما كيحا زرخ بصوتا كفلا ختما كيحا دما كلتن حدا تعويتها لهم تم قدمات تصبح أصيلة من تكايدو أبى مدبها امباسينيتي مس كتما شرارو ساعات شمونته أبى كتما امباسينيتي إلون سولودا عدوا بي مسرا مع الدربعته ساعات شمونته انت الرخبام حاول تقسم بي مس لخلخا بتماثالي ساعات شمونته صوت انك كايداين من رجال نشربي مس جلا سافير ساعات شمونته انت الرخبا أبى مدب لدما مغلس بعندرتا مس ولالو بي ساعات شمونته فراون مس داق حمس دما بتماثالي ساعات شمونته رخباين حوزي مس بزت بتماثال ساعات شمونته انت الرخبام أبى مدب حدما أقارن لقحن قمر مس هوسبيتال هارموني نقول ساعات كل تصبح انت تصوتهم بوليس والتا تجرين ما مس إلكترونيك سيراك ساعات 10 خرخباين هاجر سلام مس عد قدام لما ساعات شمونته زكايدو قد ما تكون ملوم مبل 11 شامبيونا أتلتيكس غانتاهاتن بروجكتاتن تجراي حاتينا متين إنجينيرينج مسفن بغانتا كتمات بين داسلاسي بوردا شامبيون بمخان تزازيموم كاب حموشة الرجميرو بسفالة ودرات بخلتي صوتا أبا كتما أورون دات خير زنبرة مبل 11 شامبيونا أتلتيكس غانتاهاتن بروجكتاتن تجراي لومي بزكايد مودرات في الصامد مايو تزازيمو زلوم 11 طري زفتصم اللعلة زنبرة شامبيونا مزازم معالتو تصاحبو لومي قدام 9 طري انتزازم بغانتا دك انستيو يكايدم از بزنبرو درات استفالة ودرات دما غانتا فابريكا سمينتو مسبو 84 نطب بمركب قداميتي غانتا حاصينا مصين انجينيرينج مسفن 80 نطب بمهولال كالاتي غانتا سرحت نقدونا نقدي قونا 38 نطب بمركب سالساي درجة خوينن زازيمن بتماثالي غانتا دك تبعاتيو ابستخايد ودرات دما غانتا حاصينا مصينن انجينيرينج مسفن قداميتي غانتا فابريكا سمينتو مسبو كالاتي سرحتي نقدي قونا سالساي درجة حيزن فصيمن لوم بخلتي صوتا حفشا وصيت دما بغانتا حاصينا مصين انجينيرينج مسفن 174 نطب بمركب شامبيون تكون غانتا فابريكا سمينتو مسبو 148 نطب بمركب كالأي درجة إلون غانتا سرحت نقدقونا 76 نطب بمركب دما سالساي درجة حيزن ودران فصيمنيا بوردهات أبا زنبرو ودرات دما بدك أنستيوم أزبن داسلاسي قداميتي مقالة خالأيتي اندامخوني سالسي تي بمخان شامبيون انتفصمام بدك تبعاتيو وردا دما اندامخوني 100 نطبي بقداميتي حزام انتزازم وردما 88 نطب بمركب كالاتي انداباص حماس 65 نطب بمركب ما سالساي درجة حيزن زازيمن لا بخلتي صوتا حفشا وصيت دما بوردا مالتيوم أزبن داسلاسي 177 نطب بمركب شامبيون تكون اندامخوني 147 نطب خالأي وقرو 130 نطب بمركب ما سالساي بمخان ات شامبيون ان زازيمنين